السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير. بالنسبه لهاد لا فورماسيون ديالنا اللي هي التسيير الاداري جيستون ادمينستراتيف، غادي كوم بروغرام غادي نرتكزو على بزاف ديال لي زاسبي، بزاف ديال النواحي. علاش؟ حيت واحد لا سوسيتي ضروري من انها تكون محيطه من جميع الجوانب. علاش؟ حيت غادي يكون في واحد لي بوست ولا في واحد المكانه اللي خصني نعرف كيفاش كتمشى. مثلا غادي نكون واحد جيرون لا جيستيونير ادمينستراتيف ولا اسيستون، غادي نعرف كيفاش خصني تمشى لا كونطابيليتي، كيفاش غادي نجري مع واحد لي كليون ولا واحد الفورنيسور. غادي مثلا غير الكوليك ديالي ديال الجيستيون ديال الريسورس هيومان ما غاديش ياخذ كونجي ولا شي حاجه، انا اللي غادي ناخذ لاطاش ديالو. ديك الساعه انا اللي غادي ناخذ ديك يعني الخدمه ديالو. دونك هنايا عليها باش غادي نرتكز انا اول شابيتر في هاد لا فورماسيون ديال لا جيستيون ادمينستراتيف. غادي نرتكز على دي جينيراليتي ديال لا سوسيتي، يعني ديكوفرير لا سوسيتي دون مانيير جينيرال. علاش؟ حيت نورمالمون انا بزاف ديال الناس كيلقاو بحال دي ديفيكولتي باش انهم يزيدوا لقدام لا سوسيتي ديالهم، حيت ما عارفينش شنو هي لا سوسيتي، شنو هي لي برينسيپ ديالها، شنو هو مثلا لي تيب ديال لي سوسيتي اللي كاينين. دونك انا ما عارفش اصلا شنو هي لا سوسيتي، بيان سور راه ما غاديش نقدر انني نتاخذ بزاف ديال القرارات. كوم دوزيام شابيتر غير ما محطوطش هنايا، غادي نديرو واحد لي نوسيون دو باز ديال لا كونطابيليتي باش انني اون فوا غادي نتعامل مع لو كونطابل غادي نعرف شنو خصني ندير معاه. الا كان غادي يهضر ليا على التبيه، الا كنا غادي نهضروا مثلا على لي فاكتور، البايمون، شنو خصني نعرف. دونك هنايا غادي نشوفوا لي نوسيون دو باز. ما كنهضروش على لا سيزي، ولكن كنهضروا غير كيفاش نفهم انا لا كونطابيليتي مع الكونطابل ديالي. غادي كوم troisième شابيتر غادي تكون لا جيستيون ديال لي كليون ديال لي فورنيسور. علاش لا جيستيون ديال لي كليون ديال لي فورنيسور؟ حيت هما الركيزه الاساسيه ديال اي شركه، وهي بحال نقولوا واحد ديبارتمون كوميرسيال، يعني التجاره هي الكليون هو الفورنيسور صافي. دونك هنايا غادي نشوف شنو هو الا بغيت مثلا ندير واحد السيرفيس ولا ناخذ واحد لارتيكل ولا شي برودوي، شنو هو البروسيسوس اللي خصني نتبع. وبالنسبه لكم كاتريام شابيتر غادي ندخلو جيستيون ادمينستراتيف. هاد لا جيستيون ادمينستراتيف غادي يكون فيها واحد بحال نقول واحد الجزء ديال الماركتين. غادي نشوفوا حيت الماركتين فيه جوج ديال لي زاسبي، وغادي نشوفوا حتى لاسبي الثالث اللي هو ريلاسيونيل، حيت غادي نهضروا على الماركتين اوبيراسيونيل، ماركتين استراتيجيك، والماركتين ريلاسيونيل، يعني ثلاثه ديال لي نيفو ديال سميتو. وكيفاش غادي انني ندير الكلاسيفيكاسيون ديال لي دوسيي ديالي او نيفو ديال لا سوسيتي، شنو عندي، كيفاش غادي نرتب الامور، علاش كل حاجه غادي نقادها. دونك هادشي اللي غادي نشوفو في لو 4 شابيتر. في لو 5 شابيتر ان شاء الله غادي ندخلو في لاسبي ديال لا جيستيون ديال لي ريسورس هيومان. غادي نشوفو كيفاش غادي نصوبو لي زاتيستاسيون دو فورماسيون، لي زاتيستاسيون دو ستاج، وغادي نشوفو لي تيب ديال لي كونطرا اللي عندنا، حيت شي حاجه ضروريه في لا جيستيون ديال لي ريسورس هيومان نعرف شنو هما كل حاجه علاش غادي نفرق. وكوم 6 شابيتر غادي نشوفو ان شاء الله لي مارشي بوبليك. لي مارشي بوبليك غادي نشوفو فيهم لا سوميسيون الكترونيك، غادي نشوفو فيهم يعني لا سوميسيون العاديه بار بابير، وغادي نشوفو كذلك لا سوميسيون ديال المهم تقريبا راه نفس الحاجه ديال لي مارشي بريفي، وفين نقدر نلقى هاد لي مارشي بريفي. دونك اول حاجه غادي نشوفوا شنو هما اصلا الاهداف ديال هاد الدوره. لا création, le fonctionnement et le développement des organisations publiques et privées requiert aujourd'hui l'application des principes, des méthodes et d'outils qui relèvent de la spécialité gestion des entreprises et des administrations. Les processus de gestion sont d'une part un ensemble d'activités ordonnées dans le temps qui portent sur le choix des objectifs. يعني غادي يكون عندي واحد الهدف فاش غادي ندخل لواحد المؤسسه، ولا الا كنت انا مول المؤسسه يعني المسير، عندي واحد الهدف اللي خصني نحددو
وخصني نشوف لي مويان سواء لي مويان فينانسيال لي مويان هيومان اي حاجه اللي غادي تخليني انني نحقق هاد لوبجيكتيف ديالي. لا ديتيرميناسيون اي لاجونسمون دي مويان بيرميتون de les atteindre يعني نحقق الهدف ديالي اللي فيكسيت في الاول في الديبار. et d'une part la mise en place d'instruments d'évaluation des résultats obtenus. دايا بحال اللي غادي نهضر شويه على الكونترول جيسون بحال اللي غادي نقول لك مثلا انا فيكسيت واحد لوبجيكتيف عندي في الديبار في او ديبي د لاني في لا فان د لاني غادي نشوف واش انا حققت داك لوبجيكتيف اللي حطيته في جانفي ديسمبر. غادي ندير واحد الكونترول كامل العام شنو الا لقيت لوبجيكتيف تحقق مزيان غادي نزيد نطمح لواحد لوبجيكتيف كثر. لقيت واحد لوبجيكتيف قل من داكشي اللي يعني واحد الريزولطا قل من داكشي لوبجيكتيف اللي حطيت هنايا غادي ندخل الكونترول جيستون باش انني نعرف فينا هما يعني بحال لي ديفو اللي ارتكبت لي فوت اللي ارتكبت في au niveau ديال البروسيسوس ديالي. دونك هنايا لو جيستيونير ادمينستراتيف est l'interlocuteur incontournable d'un service ou d'une entreprise. Il peut être amené dans le cadre de sa fonction à prendre en charge des activités commerciales, de communication, de gestion, de ressources humaines, de production. Yani, le gestionnaire administratif, responsable administratif, assistant administratif, هنا غادي يدخل غادي يكون polyvalent كما كنقولوا بالعربي غادي يكون polyvalent. غادي يدخل لي انا في من ناحيه د لا بريس مثلا غادي يدخل لي من ناحيه ديال التجاره ديال لي زاكتيفيتي كوميرسيال غادي يدخل لي او نيفو ديال لورغانيزاسيون ديال لورغانيغرام ديالي غادي يدخل لي في لي ريسورس هيومان سورتو انا لي سوسيتي حنا عندنا في المغرب سورتو لي بي ام او صغارين كيديروا يعني ما كيديرش بالديبارتمون هذا ديبارتمون ريسورس هيومان هذا هو مخدم يلاه 10 الناس. دونك هنايا كيكون واحد الشخص اللي مكلف بهذا الشيء كامل اللي هو جيستيونير ادمينستراتيف. غراس ا سا كاليتي ريلاسيونيل يعني كنهضروا على لا ريلاسيون il est le référent reconnu auprès des interlocuteurs externes de l'entreprise. هنا غادي نهضروا على الناس اللي شنو هما لي interlocuteurs externe وهما مثلا les banques les fournisseurs les clients اي واحد même les concurrents. Sa capacité professionnelle lui permettra de s'associer à la mise en œuvre de projets au sein de l'entreprise ou d'un service. Elle a un rôle d'assistant auprès des responsables. Il s'agit de seconder un dirigeant ou un chef de service en le déchargeant de tous les aspects administratifs, réglementaires et juridiques. هنايا شنو هما لي زاكتيفيتي اللي كيكونوا ولا لي طاش بالنسبه ا جيستيونير ادمينستراتيف. غادي نهضروا او نيفو ديال جوج ديال المستويات. كاين ليفيكاسيتي وكاين ليفيسونس. ليفيكاسيتي هي شي حاجه فعاله والليفيسونس الفعاليه يعني كنهضروا على لا كاليتي ديال داك السيرفيس اللي داير داك الجيستيونير ادمينستراتيف. بالنسبه لي زاكتيفيتي دو soutien pour réaliser le maximum d'efficacité aux membres de l'organisation dans le domaine de la gestion de l'information, la recherche, l'organisation, diffusion, circulation de l'information, la gestion administrative, l'organisation des dossiers, des événements, les plannings بالنسبة les gérants les directeurs ديالك. La gestion d'un processus de communication interne et externe. Interne يعني داخل ديال la société و externe يعني envers les parties prenantes. Les parties prenantes هما les clients, fournisseurs, تقدر يكونوا les banques. وكاينين les activités déléguées dans un objectif d'efficience يعني غادي نهضروا بحال غادي نقولوا داك l'efficacité غادي نرقيوها بلي كومبيتونس ديالك بيرسونيل اللي جايب انت معاك. مثلا انا ريسبونسابل ادمينستراتيف غادي ندخل في الاول غير باش ندير لي طاش ديالي ولكن مع لا ميتريز و لي كومبيتونس اللي عندي راه ممكن انني نترقى ونزيد وغادي نهضر على واحد يكون عندي واحد لوبجيكتيف ماشي ديال ليفيكاسيتي يعني ندير لي طاش اللي عطاني لو جيرون ديالي ولكن غادي يكون عندي واحد لوبجيكتيف انني نرضي راسي من ناحيه ديال الكفاءه. دونك هنايا غادي نهضروا على لا بريز اون شارج دو لا جيستيون des dossiers, contribution à la prise de décision. Dans cette mission globale, le gestionnaire administratif peut disposer d'une certaine autonomie et d'une délégation de tâches selon plusieurs critères, à savoir
عندنا لا بروبر كومبيتونس بروفيسيونيل، يعني شنو جايب انا معايا، ولا حتى لا ناتور ديال لورغانيزاسيون وين اكزارسي، يعني لا طاي والستيل ديال الماناجمنت ديالها. علاش؟ حيت بي ام او راه تقدر مثلا كاين دي سوسيتي مثلا غادي ندخل واحد المغازان اللي ما بغاش ما كيوالمش لي كومبيتونس ديالي، دونك انا راه ما نقدرش نعطي بزاف. باغ كونطخ الا دخلت لشي سوسيتي كبيره عندها طموح، دونك انا غادي نديفلوب.